أهلا بكم مرة تانية مع يوميات وسط تاريخ. النهاردة أنا هعمل لكم مفاجأة. يعني أنا المفروض كنت مجهز فرشة المصادر علشان الحلقة بتاعت صالح نجم الدين أيوب، لكن طرأ أمر جديد ومفاجأة جديدة. المفاجأة هي ببساطة إن اتصلت بالعالم الجليل الدكتور محمد حسام الدين إسماعيل، أستاذ الآثار الكبير في كلية آداب جامعة عين شمس. اتفاجئت بإنسان متواضع جدا جدا جدا. طيب أنا تواصلت معاه مش علشان أسأله عن حاجة، لا أنا كنت عايز أسأله عن حاجات كتير، وخصوصا إن على الساحة متصدر نماذج المفروض إن مشايخ الصنعة من المعلمين ومن المؤدبين ومن الأساتذة الكبار هم الأولى إن هم اللي يكونوا على المسرح. بمعنى لازم نتعلم من ناس كبيرة، لازم ناس كبيرة هي اللي توصل لنا المعلومة، لازم ناس عندها علم وثقافة وخبرة من الحياة هي اللي تقدم لنا المعلومة. احنا محتاجين الأساتذة هم اللي يكونوا ظاهرين على الساحة. أي نعم، جايز تكون أمور التكنولوجيا غايبة عني وعن فلان أو علان، إن نقدم للناس الكبيرة إن هي تقوم بدورها وتعلم صح. الحقيقة المهم أنا حاولت اتصلت بيه أو تواصلت معاه، وهي ما لم تكن المرة الأولى اللي بيننا تواصل، إن العلاقة طيبة بيه الحمد لله رب العالمين. ففوجئت إن هو وافق إن هو أستضيفه في يوميات وسط تاريخ، وإن نقوم بمناقشة بسيطة. لا هي ندوة ولا هي تحقيق صحفي، ولكنه حديث طيب جدا وثري جدا. اتناقشنا في حاجات كتير أوي تتعلق بالآثار والتاريخ. اتناقشنا في مواضيع أتمنى إن تكون مفيدة ليكم وتكون مفيدة ليا، لأني حاولت أكون واقف أو قاعد ما بينكم وبتلقى المعلومة زيكم. راجل عالم كبير ما ينفعش حد يقعد جنبه وهو بيتكلم، ما ينفعش حد يحط راسه براسه ويقول له يبقى في ندية في النقاش. لا، انا حاولت ان انا اكون صوتي فقط اللي موجود، لكن ككيان انا قاعد ورا العدسه زيكم بالظبط. احتراما لمكانته، احتراما لعلمه، احتراما لتاريخه الطويل في تعليم اجيال كتير قوي علوم وفنون الاثار والتاريخ. اتمنى ينال اعجابكم واتمنى تلاقوا المعلومه المفيده، وان شاء الرحمن تكمله حكايه الصالح نجم الدين ايوب. مرحبا بك يا دكتور. يا اهلا بيك. معنا النهارده دكتور عالم حبر جليل كمان من علماء الاثار الاسلاميه، يا سلام. دكتور محمد حسام اسماعيل. يا نورتنا يا دكتور، وانا سعيد يا جدا ان حضرتك أنا اسعد. وافقت بدون نقاش على اللقاء النهارده في يوميات وسط تاريخ. بادئ ذي بدء، يا ريت حضرتك تعرفنا بنفسك وتحكي لنا التخصص الاثار، يعني ايه اثار اسلاميه؟ هو انا محمد حسام الدين، ابويا اسماعيل عبد الفتاح. من زمان، من وانا صغير. كان العيله اصلا من عند الدوديه، وابويا وامي مواليد هناك. فكنا دايما بنتردد على المنطقه التاريخيه القديمه، عند أنطرة صنقر، عند المنطقة بتاعت أحمد ماهر، حارة السقايين، عند بنروح قرافة باب الوزير لما مات جدي وماتت ستي، لأن دي قرافة جدي الكبير. فكنا بنفوت بقى من شارع بورسعيد كده، نخش على الحلمية، نخرم من عند كسون على الحارة النضيفة، نطلع على قرافة باب الوزير. فكنت كده بلف في الآثار. دي كانت واحدة. الثانية كان والدي دايما يصلي، احنا ملكية، والدي دايما كان يصلي الجمعة في العشماوي، وكان جدودي نفس الكلام، جامع العشماوي في العتبة. فاللي كان بيحصل ان ايه، كتير جمعة كنت بروح معاه، نتمشى بقى من العتبة لحد الحسين نصلي العصر. ايام مرات كتيرة كنا ايه نكمل بقى من الحسين، ناخد شارع المعز كده لحد ما نطلع ميدان الجيش، ونتمشى لحد ما نروح العباسية عند القبة الفدوية عند بيتي، نروح. فكنت بشوف
الحاجات كده وكانت والدتي وخالتي الله يرحمهم كانوا دايما، خالتي الكبيره هم دول اللي كان ليها ده جامع كذا، ده جامع كذا، ده جامع الامير فلان، ده ما شاء جامع الله. السلطان فلان. فالكلام ده انا بسمعه مثلا من وانا 5 6 سنين. يعني حضرتك متأسس يعتبر. المفروض يعني حبيت الآثار من بتأثير الوالد لحضرتك على حضرتك. ف وبعدين بعد كده هم لقوني شاطر في التاريخ ودايما اجيب الدرجه النهائيه، اعدادي ثانوي ابتدائي حتى كده. فبتاع ده فحتى كان والدي الله يرحمه هو كان عايز، لان جدودي كلهم كانوا مقاولين وهو مهندس، فكان عايزني ابقى اخش علمي. كان زعلان مني قوي ان انا ما دخلتش علمي يعني. كملت في سكه الآثار لان انا كنت مثلا في الرياضه، في الفيزياء، في الكيمياء درجه النجاح ما عدهاش يعني. ربنا يديك الصحه. فكان كده، انما تاريخ وجغرافيا كانوا اعلى الدرجات. بما حضرتك ذكرت سيره الوالد، حضرتك كنت كاتب في مقاله قريب ان الوالد رحمه الله شارك في تنفيذ طريق صلاح سالم، وذكرت الواقعه الخاصه بالمطلع بتاع القلعه على الحته عند باب الوزير. يا ريت تحكي لنا عنها. ده انا عرفت صدفه، لان هو والدي مات اخر يوم في سنه 70. ودفن في اول يوم 71. فكنا بنطلع طبعا الخمسان لا كان الجمعه، بنطلع كل يوم جمعه قبل الصلاه القرافه قبل الحد 40. فكان في واحد صاحبه بعت لنا العربيه بتاعته بالسواق بيودينا ويجيبنا انا واخواتي وامي. مظبوط. فجه مره اتاخر فخدنا تاكسي. فبتاع ده احنا عند الحته دي، احنا القرافه بتاعتنا في التونسي عند شارع 16. فبتاع ده هو طالع ونازل وبتاع بيقول الحته دي فيها شيخ، لان دي العربيات انا بطل الموتور الاقي العربيه ماشيه. ايوه حصل. هي فعلا الاشاعه الناس بتعتقد ان قال لك الحته دي الجاذبيه منعدمه فيها. ايوه. فالمهم الجمعه اللي بعديها السواق ده جه وقال عم عبد العزيز، هو ده كان واخد علينا دايما يعني. لان هو وصاحب العربيه هو وابويا كانوا شركاء، وده السواق بتاع الاثنين. فبقول له عم عبد العزيز حصل الجمعه اللي فاتت كذا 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 كذا، بس لقيته كر على روحه من الضحك والدرسيون ساب منه وما عرفش ايه. فبقول له في ايه يا عم عبد العزيز؟ قال لي ده ابوك الشيخ اسماعيل. فابتديت بقى احفر اعرف بقى. ومره انت لو حضرتك جيت بس بدري شويه يعني في الشمس الصبح، ننزل تحت في الاوضه المكتبه اللي تحت في الجنينه، في المشروع بتاع باب الوزير نفسه على خريطه 1 ل 5000 بتاع اسمه ايه ده، بتاع شارع صلاح سالم كله من المطار لحد السيدة عائشة. وفي المشروع بتاع التخرج بتاع ابويا اللي كان بدايته الحته دي، فشايلهم تحت في باب الخرايط. فعرفت بقى بالصدفه الحته دي. موضوع الكب اللي معمول عند ناحيه القلعه دي مقصوده عشان اصل ده في منحنى، وهو عايز العربيات ما يحصلش حوادث كتير. تمام. المنحنى ده تمام، لان المنحنى ومطلع ومنزل مع بعض صعب شويه. انا محرج اسالك، ايه رايك بالنسبه لشق الطرق زمان ودلوقتي بالنسبه للاثار في معامله الاثر نفسه؟ لا، هي شق الطرق من زمان ومن دلوقتي. يعني زمان كان بيحاسبوا شويه. يعني مثلا في شارع القرافه في شارع صلاح سالم هم خدوا الحواف، يعني الحاجات اللي طالعه بره قوي والمستحدثه، انما ما خدوش القديم كله. سابوها زي ما هي، لان دي هي محروسه. حتى القرافه لما تقرا كده كان في حادثه كان ذكرها السيوطي ان كان الظاهر ببص كان عايز يشيل القرافه. تمام. استفتى العلماء كلهم، طبعا العلماء كلهم ايوه طيب حاضر نعم. بس الوزير ما كانش عاجبه الكلام ده، فشال الفتاوي. والظاهر بيبص بعدها راح الشام ومات. فنسوا. هو حضرتك في تعتبر مدينة الفسطاط ومن بعدها العسكر ثم القطائع ثم القاهرة كانوا بيعتمدوا على مدخل واحد اللي هو طريق الشارع الأعظم.
تخيل حضرتك ان لا مش بيعتمدوا، هو كان رابط بينهم. ما هو رابط، وهو المدخل الرئيسي هو المدخل للمدن الرئيسي. يعني اللي عايز يروح الفسطاط لازم يمر من عند القاهره. هي بعد كده بقى سموه الاسم الصحيح بتاعها السوق، او الشارع الاعظم. بالظبط، السوق. جميل. فعلى مر التاريخ هو ده الممر الرئيسي الى ان اتى وتم شق طريق صلاح سالم. مفارقه غريبه، صح؟ لان هو زي دلوقتي هي كل الطرق بتاعت المدن عموما بيراعى فيها الامن نمره واحد. تمام. فصلاح سالم ده كان معمول اصلا لامن عبد الناصر. تمام. هيجي من المطار يروح بيتهم في اسمها ايه دي، في منشيه البكري. هيطلع من بيتهم في منشيه البكري، هيروح الازهر او الحسين. هو كان دايما متعود يصلي العيد في الحسين. تمام. فهيطلع من ورا ما يخشش جوه المدينه خالص. تمام. ويروح نازل على الحسين وراجع تاني. مظبوط. سؤال، يعني ايه اثار؟ ازاي البني ادم العادي اللي عايش في الشارع الغير اكاديمي او الغير مختص يفهم ان المكان ده اثار واقدر احافظ عليه او اوعي الناس دي ازاي؟ لا بتكلموا بقى بالقران. نعم، بالقران. لان احنا شعبنا في النزعه الدينيه. جميل. لان احنا عبر الحضارات كلها من اول للخليقه احنا اللي عملنا الاديان اصلا. تمام. فده تقول له سورة ياسين إن نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. تمام. فده الأثر بتاع البني آدم بعد ما يموت. تمام. ولم يسيروا في مناكبها فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها. تمام. في آيات كتيرة بقى كده هتلاقيها. فده إيه البني آدم؟ فالأثر هو ما تبقى من الإنسان. تمام. يعني حضرتك شايف ان استعمال الدين وسيله ان تحسس الناس بالانتماء للاثار؟ لازم على الاقل في مصر. على الاقل في مصر. طيب بدل ما احنا بنستعمل الدين في حاجات تانية يعني. نعم. بدل ما احنا بنستعمل الدين في حاجات تانية. صح. رد طبيعي جدا. طيب سؤال تاني. حضرتك عارف طبعا انا بعمل جولات يلا نروح مصر وفي غيري جروبات كتير او بتنزل تعمل كتير. نعم كتير. ايوه ما انا فاهم. حضرتك ايه رؤيتك بالنسبه للجولات اللي بيعملوها الجروبات دي، جولات او زيارات ميدانيه للاثار الاسلاميه؟ وعارف طبعا متابعني او شفت حلقات ليا ان بنعمل جولات يلا نروح مصر. حضرتك تنصحني انا وغيري اللي بنعمل جولات للاثار الاسلاميه نلعبها صح ازاي ان احنا نسيب بصمه للجيل اللي جاي؟ اظبطوا معلوماتكم، يعني تبقى المعلومات صحيحه عشان الجيل الجاي يتعلمها مظبوط. ما يسمعكوش وبعدين يلاقي حاجه تانية هيشك في اي كلمه قلتوها. تمام. فمش هينفع. ودي نمره واحد. وبعدين نظموا الجولات، يعني مثلا جوله شارع المعز والجماليه ماشي مع بعض. لما بشوف الجولات يروح ما اعرفش متحف ايه وبعدين ينزل فين ويروح فين. لا ركز على منطقه. ما انت كده هتعمل كذا جوله. تمام. باخد منطقه، يعني مثلا منطقه القطائع على بعضها. منطقه العسكر دلوقتي يعني اللي باقي منها السيده نفيسه. اذا كانت باقيه لسه يعني زي ما هي. انا الصراحه بعد ما شفت التلفزيون في الافتتاح عرفت اروح تاني. تمام. فكده دخلت خد الجماليه لوحدي وفي شارع المسجد لوحدي. انزل باب الشعريه، عندك باب الشعريه والمنطقه اللي حواليها شارع من اول شارع الخراطيم كده لحد ما توصل لحد باب البحر وكلوب بيه. ده مدينه تانية. طيب حضرتك نوعوا شويه. بيبقى احيانا انا بتعمد مثلا في جولاتي اني بقول معلومه انا عايز اكون متميز. أكيد. وفي نفس الوقت عايز اسيب اثر عند الناس ان الحدوته اللي بحكيها الناس تفضل فاكراها. فبلاقي احيانا رد فعل كتكذيب او كانه شايف ان الروايه او القصه مش حقيقيه علشان ممكن تكون واخده جانب او صوره سلبيه للتاريخ او للشخصيه اللي هو معتقدها فيها. طبعا هو بيتكلم عن معتقد او بيتكلم عن مرجعيته الشخصيه، ما بيتكلمش عن حقيقه تاريخيه لشخصيه او لمكان او لكذا. انت ايه راي حضرتك في الموضوع ده؟ لا ده لازم اولا تقنعه بالمنطق. تمام. يعني دول عاده بيبقوا ايه من اللي هم متعلمين ومثقفين. جميل.
لان ايه اللي مش متعلم كويس مش مثقف مش هيقتنع، او مش هيقتنع، هو هيسمعك وبس. تمام. انما ده هو ايه هينطحك. فلازم تكون انت مقنع اولا بمعلومتك الصحيحه، بحيث ما يلاقيش حاجه تكذبك. تمام. ده نمره واحد. نمره اتنين، اعمل له برهان، عشان هو عمل كذا وكذا وكذا وكذا، لا عشان هو عمل كذا وكذا وكذا وكذا، لا عشان هو عمل كذا وكذا وكذا. فانت بتديله الانطباع اللي يخليك تقتنع. لما ما انا يلاقيك بعمل انت كده مقتنع بس وبتدي براهين. ما هو المشكله حضرتك، يعني اللقاءنا اللي احنا عاملينه دلوقتي احنا مش بنكلم الاكاديميين ولا بنكلم الطبقه المثقفه، احنا عايزين الناس اللي بتتفرج على التيك توك واللي بيتفرجوا على ال الحاجات اللي مش هقول هبط، بس هنقول ان ذوقها متدني. عايزين نكسبهم ان هم يبقوا في وعي بقيمه الاثار الاسلاميه وقيمه بالنسبه بلدنا. للمصريين اه. خدوا بالدين. ايات كتيره بتقول شوف الناس دي عملت اثار قد ايه، ومباني شاهقه وبتاع، وفي ايات كده كتير تمام. محطوطه. انا عاملها في كتاب منهج البحث بتاعي، هتلاقيه على النت تمام. الايات ورا بعضيها. اقرا كم ايه، اقرا انت، ده كتابي. ما شاء الله. منهج البحث في الآثار الإسلامية، دكتور محمد حسام الدين إسماعيل، عبد اكيد الفتاح. اكيد اكيد. طبعا 2006 اخترعوا فكرة إن في أثر مسجل وفي أثر مش مسجل. حضرتك كباحث وكأستاذ آثار، الأثر ده في نظرك إيه؟ لا هو كان ساعتها كان مشكلتهم ان عايزين انقاذ ما يمكن انقاذه. فكانوا بياخدوا الاقدم، فبياخدوا الاقدم وبعد كده ايه يقولوا الاحدث. تمام. فعشان كده هم لموا القديم الاول، اللي هو ايه المملوكي قبل المملوكي. العثماني كانوا بيعتبروه جديد لان ده 200 سنه ورانا يعني، و100 سنه ورانا. بالنسبة لهم كان وقتها بالنسبة لهم حديث طبعا. فهي دي كانت المشكله بس. يعني دي من ضمن السلبيات. هي مش سلبيه، هي ده يعني انت دايما البني ادم ابن عصره. انت دلوقتي عملت لجنه ليه؟ عشان تنقذ ما يمكن انقاذه. يبقى تمام. تاخد الاقدم وتحاول تحافظ عليه، وبعدين لما نخلص ده نبقى ناخد اللي بعده. جميل. فده كان النظريه، وجهة نظرهم وقتها. وجهه نظرهم ده. تمام. انما انت دلوقتي بعد كده لما تعمل قوانين الاثار، يعني انت عندك هنا في مصر احنا بنحسب 100 سنه لورا، انما مثلا في العراق 300 سنه. اكيد. فانت كده لو طبقت القانون بتاع الاثار بتاع العراق لا طبعا. حاجات كتيره هتطير. لا طبعا. هنا بقى ال 100 سنه بالمزاج. يعني مثلا فاروق حسني لما كان رئيس الوزراء، لما كان وزير هو مبارك مثلا راح عامل امر بتسجيل كل الاصول الرئاسيه